الو، حياك الله ابو سرامية، الله يساعدك، شلونك؟ شلون صحتك؟ الله يخليك. نعم ابو سرامة، لا زحمة عليك، وين صرتوا؟ وقل بتشكيل الحكومة. ايه يا اخي الخاطر الله، قلت لك عادل عبد المهدي تعطيه الوزارة مال النفط. نعم يا اخي، وزارة المالية شو تعطي له يا مالي نوري؟ عاد لا والله نخرب. نعم يا علاوي، وش طيته؟ وزارة المالية، وزارة المالية بيستفاده والله، هواي كلش بيستفاده. ايه يا باشا، احنا هم نريد لنا حصة، ترى احنا من النفط هم نريد لنا حصة، باكر نشتري لنا طري شيء من عندي. نعم ايه خويا، شوف اذا ما تنحل شغلتكم وانت وعادل عبد المهدي ويا علاوي، الشغلة نسويها عشاير. نوري لا تلعب، لا تلعب وياي، صدق واحتقد بهدلك. نعم صحيح، وياك جندي اول اركان وياك. ليش بلا هم اريد اسالك سؤال، لماذا قصيت من ذاك يوم 60,000؟ شنو يعني اكو الميزانية يعني ناقصه شنو؟ صحيح رواتبكم على 17 مليون انتم. ايه نعم، يعني راح ترجح لي 60 انت. تاخير رتبه، يعني مال تاخير رتبه انا لا قاصد بيها انت؟ نوري جماعتي صاروا عرفها نوري. نعم الله يستر عليك، بارك الله بك. انا عادل الليلة اروح لعادل وهو علاوي، اروح لهم الليلة، الليلة منتظرهم، الليلة بالقهوة منتظرهم. ايه نعم، شاي شاي، جبنا شاي شاي. نعم. سن الذيب، سن الذيب كلها تقول احنا عد عينا نوري. صحيح عد عيناك والله العظيم نموت قبلك. خايب خيولون شنو مهدي، شنو عدد المهدي، شنو لا يلعب ذيله والله العظيم عدمه. احنا نريد والما نريد نطردوه. يلا مع السلامة، رصيدك خلص راح احولك دولار وراتبك غريب. يلا مع السلامة، حياك الله.